كبرت البنوتة كبرت ست الكل، وصار بدها تتجوز تتركني وتفل. كبرت بدموع العينين كبرت بالنقد وبالدين، يجي واحد مدري منين ياخدها وبيفل. احلى صباح واحلى مساء للي عنده مساء اكيد، بما انه هون الساعة 11 الظهر، معناتها عند احبابنا واصحابنا واخوتنا ببلادنا العربية الساعة 7 6 او 7 المساء. ربي يسعدكم جميع، وتحية طيبة من عند اخوكم محمد ميرا من كندا، ولاية أنتاريو، مدينة مسيساغا. اليوم الجمعة 1 سبتمبر أو 1 أيلول أو سبتمبر فيرست. ربي يسعدكم جميع. بداية شهر جديد بنستقبل فيه المدارس بعد 3 أيام إن شاء الله. الأولاد بترجع على المدارس، بتحل عن كتفنا شوي وبيقل الطلبات شوي. لا والله يمكن الطلبات هي يمكن تكتر طلباتهم لأنه بصير في مدارس، ولا إذا قاعدين بالبيت تكتر طلباتهم. والله طلبات عطول على الطالع والنازل. الله يحفظهم ويحميهم ويرضى عليهم، يخلي لكم اولادكم جميع. هذا دور الاب والام بالحياة، كله دين ووفا. عم بتذكر امبارحة مع الشباب الصبايا عندي، الله يخلي اولادكم، وقت كنت صغير اروح على المدرسة شلون كان لباسنا موحد وناخد خرجية من ابونا قبل ما نطلع على المدرسة، او يكون اذا طالع على شغله حيطط لنا اياهم على التلفزيون كالعادة. على بعد 500 متر الاتجاه نحو اليسار. وفي الصبح نرقد على التلفزيون دغري نشوف الغلة. ايه ايه ما بترقد. كانت المدرسة لها احترامها، الأساتذة والأنسات الله يحفظهم ويسعدهم جميع، كمان كان لهم هيبتهم واحترامهم. بتذكر الأستاذ أو المدير بس يكون معدي من الشارع نلف نغير طريقنا نروح من غير شارع، شي ما تجي عيننا بعينه. بتطلع على هالجيل هاد الله يصلحنا ويصلحوه، طالع بيغلط مع استاذه او مع انسته، مو كلهم بس بعض انا بعتبرهم قليلين تربية. فيا قليلين تربية من اهلهم يا قليلين تربية من هالحياة، لانه البني ادم هيك عم يتربى وبتعلم. بيقولوا لك اللي ما بربوه اهله الايام بتربيه.
هاي مجرد تذكير لأحبابنا، أولادنا، أولاد أخوتنا. ديروا بالكم على مدارسكم وأساتذتكم. مهما كان الدراسة أحسن من اللي بلا دراسة. والله عن جد يا شباب، هلا بندم أنا لأنه ما كملت دراستي. وعلى فكرة العطل مني، يعني ما هو العطل مثلا بيجيك عالم بقول لك الحق على أبوي ما كمل لي دراستي. لا، أنا ما بقول الحق على أبوي أو على أمي ما كملت دراستي، بقول الحق علي. أنا هلا أيام بطلع بيني وبين حالي، بتذكر أيام كنت في المدرسة أجي أقول له لأبوي ما بقى بدي أروح على المدرسة، بدي أنزل على الشغل، بدي أساعدك. هيك كان براسنا الشغل والمصاري. ما بدي مدرسة، ايش بدي استفيد بالمدرسة؟ هيك كنت اقول. ما بعرف انه رح يجي يوم مثل هالايام هاي، ما حدا متوقع انه يطلع برات بلده. طلعنا غصب عنا. جيت لهون على كندا. طيب مالي دارس وما بعرف احكي انجليزي. صرنا نتذكر كل النهار تركنا فيه المدرسة. لو نحن بالمدرسة الأولاد ما شاء الله عليهم، الله يخلي أولادكم، اجوا لهون على كندا يعني بيعرفوا كم كلمة انجليزي على كم كلمة فرنسي مثل ما بقولوا. اسبوعين 3 شهر بضاعة اوبس على السريع تلاقي ركلجوا مع الوضع وصار يحكوا انجليزي بلبل. ايش الفرق هن عني؟ لانه دارسين واجوا لهون دارسين. هاي شغلة. الشغلة الثانية العمر بيلعب دور. اليوم انا وقت جيت على كندا كان عمري 36 35 36 سنة. جايبه خيو بدي اتعلم انجليزي او بدي اروح على المدرسة. رحنا على المدرسة، رحنا سنة وسنتين. اول سنة رحناها كاملة، تاني سنة متقطعة لانه صرت ابلش شغل وما هو كافي. يعني يجي واحد يقول لك بتريد تتعلم انجليزي، بتريد لا على كيفك. لا، بدك تتعلم انجليزي طول ما بتحب عيلتك وعم تشتغل وبتضحي كرمالهم. بدك تتعلم انجليزي كرمال تنزل على الشغل وتجيب مصاري وتعيش هالعيلة. الله يخلي عيالكم جميعا. ففي شغلات الواحد مجبور ومضطر انه يتعلمها. اخص هون المدارس اغلبية، يعني هلا في مدارس حكومية وفي مدارس خاصة. التعليم ممتاز هون بكندا بالنسبة للأولاد المرباين طبعا، بس هم اللي عم بروح على المدرسة كترتها مثل قلت. عم نحكي على أولادنا العرب، راح حواله 4-5 رفقة عرب بطل يحكي انجليزي. طول ما هو بارك الصف كله كنديين مثلا او بيحكوا انجليزي، هو بقى عم بشوف حاله عم يحكي في العربي، ما عم يفهموا عليه وعم برزل عليهم وكذا. هذا شيء عم بسمعه وعم بلمسه. الله يصلحهم.
الحمد لله تعلمنا انجليزي، ما بقولكم 100%، لا، يمكن بحكي انجليزي انا هلا بعد 8 سنين في كندا. صرت بحكي انجليزي مثلا 60-70%، ولحديت الان في شغلات ما بعرفها او تعدي علي جديد، بس الانسان بيضل بتعلم ليموت، بيضل بتعلم وموعد وما يكبره. اهم شيء اكون محترم حالي مشان العالم تحترمني. بس اما قلت الكندية I don't care، ما بهمني او ما بخصني او ليش لا اتعلم انجليزي، لا مشكلة، بالعكس بهمني ومهتم انه اوصل. ان شاء الله ما يكون حكي تقيل على مسامعكم بس عم ندردش على الطريق، ورجيكم المدينة الحلوة. بس طبعا ما ندخل على قلب البلد، عالداير، مدينة مسيساغا الجميلة. مسيساغا يمكن أحلى مدينة بأونتاريو، نايت سيتي، يعني مدينة الليل، مدينة الليل. يعني ما بتسكر 24 ساعة بتلاقي فاتحة، فيها كل الجنسيات وكل الطوائف. يعني إذا كنت عربي ما في داعي تحكي إنجليزي، بتحكي عربي كأنه عايش في بلدك مسيساغا. في محلات، سوبر ماركات، مولات، كلها بتلاقي عرب. بتفوت على قلب المول او السوبر ماركت ما بتحكي ولا كلمة انجليزي، بس من باب المجاملة بيقولوا لبعض هاي هاي او السلام عليكم. بتلاقي كل الاصناف وكل المأكولات العربية موجودة عندهم. اذا كنت صيني كمان ما في داعي تحكي انجليزي، بتلاقي عم تحكي صيني. اذا كنت هندي كمان ما في داعي تحكي هندي، بتلاقي عم يحكوا هندي. غريبة هالمدينة، وكبيرة، كبيرة وحلوة، كل هاللغات وكل هالديانات وكل هالشي بتلاقيهم محترمين مع بعض، بيحبوا بعض، بيحترموا بعض. بتلاقيهم عالدور عم يستنوا بعض، ما بزاحموا على بعض او بدفشوا بعض، او انا ابيض او انا اسود او انا مسلم او انا مسيحي او انا. يعني مدينة رائعة بتجنن، ما في خلاف، ما مثل ببلادنا. ما هذا سبب التدهور والبهدلة اللي صرنا فيها. تفرج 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 تفرج. هدول جماعة القلابات شغلتهم شغلة، شغلتهم شغلة، و80% سائقين عرب، يعني مثل حكيتي 80%. منحب الطحش ومنحب نشوف حالنا على بعض. ان شاء الله يكون في حدا عم بشوف هالفيديو ويشوفك شلون عم تعمل. او نقطع لك مقطع هالفيديو هذا الحلو
وبنبعته للشركة تبعتك. اخذ بقى خطبة العمر. ما بعملها، بس يعني افعالك بدها تخليني اعملها يعني. طلع ملزوق فيه لزق، تفرج. شوف شوف. ومساساجا يمكن عم نحكي عن مساساجا كنا، يمكن بيوصل عدد سكانها للمليون، لأنه مدينة كبيرة وريفها كبير. موقعها بتبعد ساعتين عن تورنتو وساعتين عن لندن، يعني صايرة في النص بالنسبة للمدن الكبيرة. وشوف تقسيم المدن الكبيرة مع أحلاه، بين المدينة الكبيرة والتانية بتلاقي مشوار ساعتين كل المدن. أنا كسائق شاحنة يعني عم بحكي لكم، يعني إذا بدك تبلش من حدود الأمريكية، مدينة وينزور الحلوة كمان بحبها، أغلبيتها كمان أشقائنا العرب. وينزور صايرة على حدود الأمريكية، بين بيجي بعد وينزور لندن، بين وينزور ولندن ساعتين. بعد لندن بيجي مساساجا، بين لندن ومساساجا ساعتين. بين مساساجا وتورنتو كمان ساعتين. بعدها بيجي عندك اوشاوا، مدينة اوشاوا كمان كبيرة، بينها وبين تورنتو كمان ساعتين. وبيجي عندك بين اوشاوا واوتاوا العاصمة الكندية كمان ساعتين. وبين اوتاوا ومونتريال، هدول المدن الكبيرة يعني، كمان ساعتين. بيجي بعد مونتريال كيبك سيتي، لا كيبك، نو كيبك سيتي، لا كيبك ساعتين. من كيبك لكيبك سيتي للعاصمة كمان ساعتين. يعني المدن الكبيرة بشكل عام بين المدينة والمدينة ساعتين. بتبلش من الحدود الأمريكية لكيبك، وينزور، لندن، مساساجا، تورنتو، اوشاوا، اوتاوا، مونتريال، كيبك سيتي. بس أنا لهونيك موصل. هلا بعد كيبك سيتي في نيو برانزويك بتصير في غير مقاطعة. إيه ما رحت لها، أنا ما وصلت لنيو برانزويك، أكتر شي وصلت لكيبك سيتي. هذول بعرفون. خلينا نطلع الطريق السريع. خلص
صورت لك اسم الشركة وهلا بنقطع لك الفيديو تبعك ونبعث لك اياه للشركة على الايميل. ناخذ معك خدمة العمر يا معلم. صوت وصورة. عم بمزح معكم ما بعمل، بس انه شفتوا انه هلا ايام واحد خيو بترازل، بحب يترازل شوي. بالسواقة طبعا مو بالحكي او بالفعل. هلا ايام بنزعج من حدا عم يسوق، بكسر عليه، بطحش عليه مثلا، بطلع قدامه، بس بكون بستاهل. بس مو والله هيك ماشي بامان الله، بتغالظ على العالم واصير بدي اطلع قدامهم واطلع وراهم وادوب لهم وانا معي سيارة قطار. مثل ابوي الله يذكره بالخير، خلي لكم بهاتكم. بيجي واحد بكسر عليه وقت اللي تكون عم تسوق، والله الله يصلحك، الله يصلحك يا سيدي، الله لا يصلحك. بقول له يوم كمل الدعوة، يقول له الله يصلحك وخلص، نقطة انتهى. لا يا سيدي الله لا يصلحه، وخاف ينصلح يصير له اسمين، خليه هيك. هذا الاوتوستراد 404. هلا طلعنا تطرفنا شوي على الهاي واي، بس ما هو كتير، يعني 3-4 كيلو متر. شي ما ادخل بهي المدينة نيو ماركت، زحمة لانه وفي مترو. هذا المترو ايام بيقطع الطريق، بعدي بالهيك بالعرض، زحمة يعني مدينة زحمة. نيو ماركت هاي مدينة كمان حلوة وكبيرة، مدينة صناعية فيها معمل محركات السيارات تبع الكيا والمازدا. جنرال موتورز اسمها GM، هي اللي بتصنع المحركات لهدول السيارات الصغيرة كلها. جنرال موتورز ما في حدا ما بيعرفها، شركة عالمية طبعا، ما هي كندية، يابانية، بس هون بكندا. نيو ماركت عدد سكانها 88,000 نسمة. مدينة صغيرة متطرفة، مدينة صناعية معروفة. اونتاريو فيها أكبر معامل سيارات، يعني فيها التويوتا وفيها الهوندا، هوندا سيفيك، أكورد، اكيورا، فيها الGMC، وفيها الشفرليه، ما بعرف إذا نسينا شيء، والفورد. الفورد مشهورة عالميا، هون صايرة معملة. هلا ما هو شرط انه يكون هدول معامل حكومية، هلا ما هو شرط انه يكون صناعة انه ماد ان كنديان، لا،
امتياز كندي. بتلاقي المعامل مثلا مثل الهوندا معروفة كورية بس معملها هون مثلا. بتلاقي اللي عم يشتغلوا فيها الخبراء المهندسين كلهم كوريين. التويوتا مثلا معروفة ياباني. بتلاقي هون بمعملهم الخبراء والمصنعين اغلبيتهم يابانيين لانه كنت انقل لهم انا لمعمل تويوتا، كنت انقل له بضاعة محركات سيارات، فاشوف يابانيين هنيك ادخل احكي معهم انه جايب لكم حمل كذا، يقول لي نو انجلش سوري بعتذر منك ما بحكي انجليزي. قلت له اوكي شلون يا زلمه ياباني ما بتحكي انجليزي؟ صرت اساله هيك انه بتعرفوا هون كلياتنا مهجرين ولاجئين يعني ضل هيك نتعرف على بعض مثل ما بقولوا. قال لي لا عبروها على المدرسه بس انا جديد في كندا. قال لي الانجليزي اللي بحكيها انا امريكيه مدري بريطانيه ما بعرف. قال لي بروح على المدرسه نحن جروب 15 واحد 15 واحد بنروح على المدرسه نتعلم انجليزي. هدول اولاد بالبيكاب عم بيقولوا لي زمر بنبسطوا على الزمور. ايه وفي معمل هلا في معامل امريكيه كنديه يعني صناعه امريكيه كنديه مثل الدوج بانواعه. في عندك الكرايزلر، عندك الجيب، هدول هالسيارات. عم تسلم علي بالمراية هاي المرة. ايوه هلا هيك عم ندخل بمسيساغا. بس قلت لكم يعني ما هو بالداون تاون بقلب المدينة يعني على حسب حجم شاحنتي يعني ممنوع ادخل لهونيك. هلا في قانون سير نازل جديد، السرعة عند المدارس مو 50 عم بيقولوا بده يعملوها 25. امبارحة شفت عديت بمنطقة بعرف هاي المنطقة يعني انه بعرف انه هون مدارس لازم سرعتي تصير 50 يعني بكون جاي 80 دايس بنزل لل 50 لانه منطقة مدارس. فشفت استغربت من الارمة حيطينا 25. سألنا ولا قال بده ينفذوا هذا على كل المدارس، وين في مدرسة بدها تصير السرعة 25. هلا مثلهم مدرسة على يميني
بس تشوف حفريات بكون بلشت بالمدينة بقلب البلد. نعم فطينهم. هلا انا وقت بدي اروح على السوق اتسوق اشتري اغراض للبيت ما بروح لا على محل عربي ولا على محل كندي، لانه محلات العربية تستحكمك تقول لك هذا ما بياكل غير عربي لا لطه بالسعر. ومحلات الكندية ما عندهم شيء حلال، يعني لحمة او شيء او رز او هيك شغلات يعني نحن نشتريها من المحل العربي ما عنده المحل الكندي. فوين بروح على المحل الصيني، على المولات الصينية. في هون سوبر ماركت شغل الصين، بروح لعنده. بضاعتهم أرخص وعندهم حلال، لأنه الصين تعرفوا فيها إسلام وفيها كل شيء. ايه بتلاقي يعني الأكل كله المواد كلها تلاقي كاتبين عليها حلال أو رسمين جامع أو شيء، وأرخص نص السعر. والله أيام تاخد نص السعر عن المحل العربي، عن المحل الكندي ربع السعر. إذا كيلو الرز بالمحل الكندي مثلا $2، بالمحل الصيني بنص دولار، محل عربي $1. بس الزيت الحلو هون تبع كندا نمبر 1 في العالم. الزيت الحلو هون يعني الزيتون وقت اللي يعصروه على حاله بعبوه بالتنكة، ما مثل عنا التنكة نصها مي نصها زيت حلو. بقول لك إيه زيت عربي، عم ببيعك زيت عربي، لك يا اخي زيت عربي بس مغشوش، نصه مي نصه زيت نباتي. هدول باصات عادتهم بوقفوا على سكة القطار وبشعلوا هذا الضوء. ف هدول باصات المدرسة. باصات المدرسة كلهم موحد لونهم، لونهم أصفر. هيك عادتهم كل سكة قطار بوقف بشعل الرباعي، بوقف دقيقة بفتح الباب بعدين بسكره بيمشي، بس ما يطلع له سكة تانية هلا في طريقنا. لخيولات مرضنا. خلص متونح. ما بعرف ليش شاكك فيك انه متعطل. يعني معنا حمل ما نوقف ونمشي نوقف ونمشي وراه.
درايف فور اس، سوق معنا، يعني بدهم شوفيرية هذا الباص. يا جبار. ومنشوفكم ان شاء الله فيديوهات تانية بإذن الله. ربي يسعدكم جميع، ولا تنسوا بصمتكم الحلوة. ربي يسعدكم. السلام عليكم.